اهلا وسهلا مشاهدينا الكرام، اليوم ويانا ضيف عجيب غريب غني عن التعريف. ماكو جن ما يعرفه، ماكو مريض ما يعرفه، ماكو خبل ما قاعد وياه، ماكو عاطل ما قاعد وياه. اقدم لكم العملاق الفتاك الجبار بالروحانيات، اقدم لكم الشيخ علي شبايكي. اهلا اهلا بيك وبالساده المشاهدين. اهلا بيك شيخنا. أهلاً بيك. اهلا بيك شيخنا. حقيقة اريدك تحكي لي يعني بالبداية عن اخر الحالات اللي اجتك او اخر المشاكل اللي حليتها يعني. بالحقيقة قبل فترة جانا احد الشباب وطلب مني خرزة ضد الرصاص. انطيتها اياه، وورا يومين لقوه مقتول ورا بيتهم. هاي يعني حلت القصة. حلت القصة. ما شاء الله، من يعني الله سبحانه وتعالى، الحمد لله. شغلك مضبوط. مضبوط اكيد طبعا. إي، تشوف طبعاً. الشغل ما تقول مضبوط. ويانا اتصال. الو. الو، السلام عليكم. عليكم وعليكم السلام. ممكن اتكلم ويا الشيخ؟ إيه، نعم، نعم بنتي. تفضل تفضل. شلونك شيخنا؟ اهلا بنتي. شيخنا طبعا انت اخر امل الي. ان شاء الله بنتي محلولة شيخنا قصتك. ماكو حل ابد، ماكو حل. اسمك قصتي. واسم امك بنتي. شيخنا اسمه عسوله. عسوله بنت من؟ اسم امي شكليته. شكليته، عسوله بنت شكليته. ايش قد عمرك بنتي؟ شيخنا بعدني شاب، وانا والله بعدني شاب، يعني عمري 40 سنة وبعدني ما متزوجة شيخنا، مليت 40 سنة العنوسه. وشابه؟ شيخنا اريد حل، اريد حل، اريد زوج، زوج محلولة إن يحني شاء الله. علي. محلولة ان شاء الله بنتي. اي والله شيخنا. بس عسولة بالشكليته، 40 سنة، 1440، 107، 4 ارهاب، 1 2 3 ألبي. بنتي. نعم شيخنا. تجيني للمكتب. ان شاء الله شيخنا. وتجيبين وياك المواد الآتية. ان شاء الله شيخنا. تجيبين وياك ريش مال طلي. نعم شيخنا. وجناح ذبانة منتولة. شيخنا يعني منتولة عادي وطني لو مولده؟ بنتي بالسحب منتولة، ذا بالوطنية تخرب سالفتك. يعني ما يصير بالوطني. زائدا دجاجة بيها ضغط. شيخنا وحمار عندنا نص نيش. اثول. عندنا نيش عادي. لا بنتي ما يصير، والحمار لازم نص اثول اي يجيني. موجود عند بيت جيراننا هذا حمار نص اثول. نعم بنتي، وان شاء الله تجيني المكتب وتجيبين وياه زوجك. شيخنا شنو زوجك؟ انا ما متزوجة. بنتي تجيبين، ما يصير قبلك وحدك بنتي. شيخنا اثول، اكل انا ما متزوجة شيخنا. قطع الو الو الاتصال. بتحرقومك قطع كليته. الاتصال. بس بس شيخ. هي قالت اثول لو اول. لا اثول قالت. الحمد لله مو انا ادري بروحي. طبعا.